الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، قال النبي صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. فيا إخواني وأحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إني فرح مسرور بما وهب الله لي من مجال وسعة لتقدير هذا الاقتراع بين أيديكم المشرفة. أيها الإخوة، إن القيادة أمانة، والمسؤولية تكليف لا تشريف، وأن الله سيسأل كل راع عن مسؤولية عليه، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. وكما قال علي رضي الله تعالى عنه: لا يصلح الناس إلا أمير بر أو فاجر. أنتم على معرفة تامة أن كل من الاحتفالات والندوات والمؤتمرات تحتاج لقطع مسيرتها وإنجاز رحلتها إلى شخصية عظيمة ذات تجارب عملاقة، وتلجأ إلى ظلها لنيل الصراط السبيل كي لا يدركها الاعوجاج والزيغ ولا تصاب بالانحراف والضلال. والآن نركز أبصارنا وعناياتنا على رجل صالح عالم عبقري، من له مكانة علمية سامية، ومن له سيطرة على أمارات المجد والشرف، ومن انكشف عليه العلوم والآداب والآيات والروايات، وهو المدرس النبيل العالم الجليل الفقيه الحكيم صاحب